في هذا الفيديو راح نتكلم على أهم الأسئلة المتعلقة في لقاحات فيروس كورونا واللي راح ناخذها كتطعيم في الأيام المقبلة. السؤال الأول: ما هي أبرز اللقاحات؟ السؤال الثاني: هل توجد دراسات حول هذه اللقاحات؟ السؤال الثالث: هل هذه اللقاحات موثوقة؟ السؤال الرابع: هل هذه اللقاحات تمت الموافقة عليها؟ السؤال الخامس: هل هذه اللقاحات فعالة؟ كم تبقى المناعة المكتسبة منها؟ هل هذه اللقاحات تفقد فعاليتها؟ هل هذه اللقاحات آمنة؟ ما آلية عمل كل لقاح؟ هل هذه اللقاحات تعمل تعديلا وراثيا على المادة الخاصة به؟ سؤال 11: هل هذه اللقاحات آمنة على الحوامل والرضع؟ هل هذه اللقاحات تمت تجربتها على العديد من الناس؟ هل هذه اللقاحات تمت دراستها على عرقيات مختلفة من البشر؟ السؤال 15: هل هذه اللقاحات ممكن أن تتلف أثناء التخزين والنقل؟ هل يمكنني أن أؤجل اللقاح لحين إصابتي في الفيروس؟ السؤال الأول: ما هي أبرزة اللقاحات؟ عندنا اللقاحات موجودة حاليا بالفعل. أول لقاح فايزر مع شركة بايوتيك. اللقاح الثاني مودرينا. اللقاح فايزر واللقاح مودرينا اثنيناتهم يشتغلون على mRNA. وعندنا اللقاح الثالث أسترازينيكا من إكسفورد. وعندنا اللقاح الرابع سينوفاك ولقاح سينوفارم. واللقاح السادس نوفافاكس. جميع اللقاحات عليها دراسات ما عدا لقاح واحد وهو لقاح سينوفارم الصيني، لا يوجد عليه أي دراسة حتى الآن. السؤال الثالث: هل هذه اللقاحات موثوقة؟ الحقيقة موضوع الثقة في هذه اللقاحات موضوع صعب جدا ومتشعب ومعقد، لكن مسألة مثل هذه المسائل، مسألة الدراسات المعلن عليها يعني أمام الملأ، هذه الدراسات في الغالب يكون صعب جدا التزوير بها. ليش؟ لأنه يطلع عليها أي شخص، يطلع عليها الأكاديمي، يطلع عليها الطبيب، يطلع عليها الناس، يطلع عليها دول أخرى، حكومات أخرى، وباعتبار أكو منافسة بالموضوع، فكل شركة تنشر دراساتها حول هذا اللقاح. أكو شركات أخرى تشوف، أكو حكومات أخرى تشوف، أكو أطباء، أكو أكاديميين، أكو ناس، أكو أساتذة، فبالتالي يصعب التلاعب في هذه المعلومات ويصعب أيضا التزوير. فأكثر الدراسات الموجودة حول اللقاحات هي دراسات صحيحة. احنا كعرب اللي علينا شنو يتوجب علينا فعلا؟ ما ناخذ اللقاحات، ما ناخذ المعلومات نجيبها من الغرب كباكج جاهز وناخذه بدون ما نعرف يعني صحيحة أم خطأ. لازم احنا نعرف المعلومات، ندرس المعلومات، نحللها ونشوف ونقدمها على الناس حتى الناس يكون عندها دراية وعلم باللي دا يصير. ما ناخذ شيء جاهز، فبالتالي احنا نجيب المعلومات اللي هم طارحيها، نجيب الدراسات اللي هم ناشريها ونحللها وندرسها ونشوف يا دراسة أحسن من الأخرى، وإحنا يكون القرار راجع لنا والاختيار. فبالتالي إحنا لازم نشوف من هذا المنظور وليس نجيب الدراسة جاهزة كباكج ونستخدمها وكأنما ننطيها الثقة الكاملة. فيجب معرفة كيفية فرز بين المعلومة الصحيحة والمعلومة الخاطئة. إن كان هنالك معلومة صحيحة فنقول عليها صحيحة، وإن كانت خاطئة نقول عليها خاطئة. السؤال 5: هل هذه اللقاحات تمت الموافقة عليها؟ في الحقيقة كلمة موافقة لم تتم الموافقة على هذه اللقاحات في الأجمع، لأنه كلمة موافقة يعني approval، يعني هذا اللقاح صار approval، يعني يمكن استخدامه في أي مكان بدون أي شروط وأي قيود. لكن هذه اللقاحات هي arthritis، يعني مرخصة أو مصرحة أن تستخدم في حالات حرجة أو في حالات خطرة تحت الإشراف، تحت إشراف طبيب، تحت إشراف شخص مختص. فبالتالي هي مصرح بها أن تستخدم بحذر وليست موافق عليها بشكل يعني عام كالأدوية. يعني هسه الأدوية الموجودة في الصيدليات هي أدوية approval، يعني موافق عليها أنه يستخدمها أي شخص من خلال وصفة الطبيب. لكن هذه اللقاحات هي arthritis، هي لقاحات مصرح بها وليس موافق عليه. حسب الدراسات المنشورة حول كل لقاح، فإن لقاح فايزر فعال بنسبة 95%، ولقاح مودرينا فعال بنسبة 95%، ولقاح أسترازينيكا فعال بنسبة 70 إلى 90%. أما لقاح سينوفاك فهو فعال بنسبة 50%، ولقاح سينوفارم غير معلن عن أي دراسة حوله. السؤال السابع: حتى كم تبقى المناعة المكتسبة من هذه اللقاحات؟ الجواب غير واضح على الإطلاق، لأن بداية فترة اكتشاف اللقاح وتجربتها سريرية على المرضى إلى حد هذه اللحظة لم يتجاوز 4 أشهر أو 3 أشهر، فبالتالي
المناعة المكتسبة من هذا اللقاح ما يعرفون ايش قد ولا هي واضحة، قد تستمر 4 أشهر أو 5 أشهر. لحد هذه اللحظة لا يوجد جواب واضح. سؤال آخر مهم، هل ممكن أن تخسر أو تفشل هذه اللقاحات أمام السلالة الجديدة من الفيروس؟ الجواب قد تفشل أو قد تنجح، لأنه حسب التصريح من قبل بايوتيك الشركة الألمانية اللي تكلمت بهذا الخصوص، قالوا إنه اللقاح حاليا عندنا احنا يتغلب على السلالة الجديدة، لكن إذا ما تغلب عليها فإحنا نقدر نعدل على اللقاح، يقدر اللقاح مالنا يتغلب على هذه الطفرة اللي صارت بالسلالة الجديدة من فيروس كورونا. سؤال، هل هذه المطاعيم آمنة؟ في الحقيقة هذه المطاعيم تسبب صداع، ألم في المفاصل، تشنجات، ألم في العضلات، ارتفاع في درجة حرارة. ما هي آلية عمل اللقاحات؟ في الحقيقة آلية عمل اللقاحات مختلفة، لكن النتيجة هي واحدة، وهو جعل الجسم يكتسب مناعة ضد هذا الفيروس. فعندنا اللقاح فايزر فاكسين يشتغل على ال RNA، وهو عبارة عن RNA تدخل الخلية، تقرأ الرايبوزومات المعلومات، تخرج منها ببروتينات وهو بروتين سبايك بروتين. اللقاح أسرى وضع DNA داخل الفيروس ومن ثم حقنه في الجسم. لقاحات سينوفاك وسينوفارم يتم عبارة عن unactive فيروس، يعني فيروس غير مفعل أو فيروس ضعيف، يتم حقنه داخل الجسم. فهذا الفيروس يستطيع أن يعطي معلومات للجهاز المناعي على أنه وجود فيروس، لكن هذا الفيروس لا يصيب الجسم فلا توجد له أعراض. نوفافاكس هي عبارة عن بروتينات جاهزة يتم وضعها داخل الجسم وبالتالي يشتغل عليها الجهاز المناعي. تبقى هذه اللقاحات داخل الجسم لفترة إلى حين يتعرف الجسم عليها ويكتسب الجسم مناعة ضد هذه الفيروسات. السؤال الآخر، هل هذه اللقاحات تعمل تعديلا على المادة الوراثية؟ الجواب لا، لا تعمل على تعديل المادة الوراثية الخاصة بالجسم، لأن هذه اللقاحات لا تدخل إلى النواة، فقط على السيتوبلازم، فبالتالي لا تعمل أي تعديلا وراثيا داخل الجسم. أكثر الكلام الذي ينشر هو هذه مؤامرة ويعدلون على المادة الوراثية، فبالتالي يتحكمون بالبشر. هذا الكلام كله ما له أي داعي. اللقاحات عبارة عن فيروسات، وهذا الشيء موجود منذ مئات السنين. يعني لما كل اللقاحات اللي تأخذها البشرية هي عبارة عن فيروسات غير فعالة أو فيروسات يتم حقنها إلى الجسم، فبالتالي يتعرف عليها الجسم ويكون مناعة ضد هذه الفيروسات. فهذا اللي هو ما يخص آلية عمل الفيروس داخل الجسم، ولا يعدل على المادة الوراثية الخاصة بالتكوين الجيني، فهي فيروسات تدخل داخل الخلية وليس داخل النواة. هل هذه اللقاحات آمنة للحمل والرضاعة؟ الجواب لا نعرف إن كانت آمنة أو لا. هل تمت دراسة هذه اللقاحات في عرقيات مختلفة؟ الجواب نعم، تمت دراستها في عرقيات مختلفة. كيف أنتجت هذه اللقاحات سريعا؟ الجواب، أنتجت هذه اللقاحات سريعا لسببين: تقاسم المعلومات الموجود، تقاسم المعلومات المشترك، وأيضا الحالة الطارئة لهذا الفيروس. هل من الممكن أن تتلف هذه اللقاحات أثناء النقل أو تخزينها؟ في الحقيقة كل لقاح له خاصية في النقل، فلقاح فايزر على سبيل المثال يحتاج -70 تحت الصفر، وأيضا أن يبدل الثلج كل فترة، فهذه الآلية صعب جدا يعني ومعقدة، فبالتالي صعب جدا النقل. فإذا فشلنا في طريقة خزنها ونقلها حسب المعايير الموجودة لكل لقاح، ما نعرف ايش راح يصير على المادة الموجودة في هذا اللقاح. يعني إذا تلفت المادة أو تلف اللقاح شنو أعراضه ما معلوم. أما باقي اللقاحات فهي إجراءات النقل أسهل، مثل مودرنا نقلها وتخزينها يكون أسهل. سؤال آخر، هل يمكن أن نؤجل اللقاح لحين إصابتي بالفيروس؟ طبعا هذا سؤال ينسأل لكنه غير منطقي، لأن اللقاحات ليست كالدواء. يعني أنت تنصاب وتأخذ دواء حتى تتعالج من الإصابة. اللقاح هو يعطى لكي يكتسب الجسم مناعة ضد الفيروس، يعني in advance لازم تأخذ اللقاح حتى ما تنصاب، مو تنصاب وتأخذه. فإذا انصابت بأي مرض وأخذت اللقاح فراح تحدث فوضى في الجسم، لأن أنت دا تنطي للجسم على أنه هذا فيروس حاربه أو هذا فيروس كون لي أجسام مناعية ضده، وهو الجسم مصاب، والجهاز المناعي دا يقاوم هذا الفيروس أثناء وأنت دا تنطيه لقاح، فيصير عملية إلهاء للجهاز المناعي. اللقاح يعطى قبل الإصابة ولا يعطى بعد الإصابة. بالنسبة هل أنصح في أخذ اللقاح؟ يعني أنا أنصح أنه تأخذ اللقاح أو لا؟
هذا الجواب عائد إلك، أنت اللي تقرر وأنت اللي تحكم. لا يحكم طبيب يقول لك أخذ لقاح أو يقول لك لا تأخذ اللقاح. فأني ما أقدر أقول أخذ اللقاح أو لا تأخذ اللقاح، أو أخذ اللقاح الفلاني ولا تأخذ اللقاح الفلاني، لأن هذا القرار يعود إلك. أنا مجرد أجيب المعلومات وأخليها قدامك وأخليها واضحة وأفسرها وأقول لك هاي الشركة هيك اشتغلت وهذا اللقاح هيك اشتغل وهاي أعراضها وهاي دراستها، وأنت القرار يرجع إليك. معلومة أخيرة قبل نهاية هذا الفيديو: اللقاحات جميعا غير مصرح بها للأعمار دون 16، وبعض اللقاحات في بعض المناطق غير مصرح بها للأعمار دون 18. شارك الفيديو حتى يصل إلى أكثر عدد ممكن. في النهاية أقول تابع القناة حتى تصلك كل معلومة ننشرها في المستقبل، واكتب لنا أي سؤال في الكومنت تحب تسأله. جزاكم الله خير، تحياتي.